ال bouchon من عادي معناها، فهمت؟ كي نحل ال bouchon normal، عبارة بوزه ماء. هز ال mécanicien شافها منا، قال لي لاباس عليه، شاف خدم الكلام تك تك، وي شنو؟ طلعت لي chambre d'injecteur، كال porte injecteur تصوص، بديت نكب بشويه، لكن ال pression من اللوطه نكب فيها بشويه. انا مروح به، خاطر انا مروح به في الطريق. ومن وقت حسيت ال pression بديت عندي في ال écran، عندي في السخان، حسيت نتبع فيه 85 سخان، خاصة كنت نتبع فيه ما سخونش جنب 93 سخان. نسمع في الخدمة اللي برشا حس قوي معناها، بس نلقى دخان ابيض خرج من ال échappement وخرج من خرج. حبستها الحقيقه، نزلتها الماء وقتها، بحب خدمت ما حاولت معاها شوي مشي. هذا روح بالي من كاش، جيت نخدم الماء الكل كي صبيتهم بعد هبطت فوق ال chambre فوق البيستون. تك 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 تك. قال لي جاي mécanicien، قال لي موتور. انا تفجعت، قلت له بيه تو نشوف موتور كذا. واحد جا عيط mécanicien للدار، جا شاف وحل ال culasse، هي ما سخنتش، هزها لل tourneur. قلت له راهو culasse هكا وهكا. جا ال tourneur شاف منا، لقى عندي، قال لي chambre، صب الماء من اللوطه، دخل قسم الاربع شنابر، لقى كعبه بركة لاباس، والاخرى بدات تسوس، والاخرين مسوسين، والاخرى تنقبت منقوبه اصلا. نحاهم الاربعه، جبت له كعبه، اربع كعبات، حطيتهم ركبهم وجاب. قال لي لا الحقيقة نعمل لك مسح. انا قلت له ما تمسحوش، قلت له راهو باش يبدل لي كاريلا soupape وكيفاش هذيك. قلت له يدخن كذا، قلت له خليك هيك، déjà ما سخنتنيش معناها، سكتت. حسيت وجدت l'injecteur وقلت له بشوان جديد كذا. رجعت، كي رجعت قلت لي مش في نعبي الماء الماء ال max، تخدم لاباس عليها، برجع تخدم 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 لين سكت، والماء يتبخبخ لداخل. نعاود يرجع. نعاود يرجع، لين نحل ال bouchon يعاود يرجع. لكن هو ايه. OK، قعدت في الحالة هذيك، اش عملت؟ بلت لها bouchon هذه 1.4 بار، بلت لها 1.2 بار. رجعت مريكل، نحي الترموستا هي ضغط سيف، قعدت تمشي تمشي مريكل كالعاده، نفس الحكايه. رجع ال bouchon d'origine، هذا d'origine يتجبد الماء، مشيت بلت لها radiateur جديد، déjà اللي عندي انا كالجعب الكبار، radiateur جديد. اوسع. هذاك الجويدين هذاك جديد في الاناريف ولا شنو. ركبت لها رادياتور جديد، نحيت لها الترموستا، خدت لها bouchon جديد d'origine، ركبت، طولت كي تخدم الماء ça va، نسكت الماء تو يرجع حمريك، ما عادش كي يجبد ويرجع. نحتك الفاز هذيك، رادياتور جديد. باهي، شنو هي ولت؟ مشيت قعدت نفس الوقت الصباح كي نحل ال bouchon تو كان يخرج ثم pression خفيف. ونحيت الترموستا ونفس الحكاية. ما كانت قبل المشكلة هي كي سكت الكرهبه ولا الماء يجبد لوطه ويرجع، تو ما عادش يقعد هنا، يقعد امريكا، حتى كي سكت الكرهبه يقعد امريكا. اما juste كي نحل ال bouchon الصباح لازم كان برشا ولا شوي؟ مش برشا، مش برشا. مشيت لغيت radiateur chauffage. تنقص الماء؟ ما تنقصش الماء. مشيت لغيت radiateur chauffage، نحيته وسكتهم. لغيته. انا قلت بالك طلعش قعد moteur radiateur جديد. باهي، مرة سيدي كي جيت لهنا نخدم تونس خليتها مريقله كيما هكا، الماء مريقل، خليتها كيما هكا الصباح، رجعت لها اليوم غدوه الصباح نلقى الماء وصل لهنا، نلقى الماء ال pression دزت ال dureté الكل، خرج من ال dureté الكل الماء. معناتها عملت pression. صحيح. شو عملت؟ مشيت نحيت لها ال bouchon، نحيت ال joint نتاعو، خليتها تتنفس، خليتها تتنفس روحها. طلعته لفوق وسكرتها. توا ما فماش حتى pression ها. اي ما تتنفس، تو ال bouchon ما يتنفس. تو تتنفس دوب. اما شنو تو كي تحل الترموستا ويدور المرح. يطلع الماء لهنا يدور المرح ويعاود يرجع لبلاصتو، ياخذ في عدد التنفيس. كي نرجع ال bouchon ال joint جوها باهي، اما شنو ما تقعدش حتى جمعه اخرى يساك. اي ما هو ال joint منحيها تو. اي خدمها تو، خدم خدم خدم.